ماشي ما فتحتش، ما كانش عندي النادي تاعي. اما كي تكري يدوروا عليك، كريت شحال من نادي، كي يلقاو الناس بزاف يولي يحوس كيفاش هو يقول لك كي يروح من الصلاة يبقى، نقولوا لي الشعب فيها الغاشي هذاك يبقى، انا نروح والشعب يتبعني. هذه هي ترى لا غالب. تمنيت انا كي كنت كاين des salles كنت gérant فيهم، مسؤول عليهم. ابا حتى الطلبة يجيب لي بطاقة طالب عنده نص، يخلص النص تاع عنده، اعطيك الصحة كما نقولوا عنده réduction. mais درك ما بقاتش marketing كلا الدنيا. normalement كان كل انسان تقدر تعاونو. علاه الحديد هذا ما يفناش، الحديد كي يجي un athlète يعيي روحه ويروح، ما عنده ما يدي. نعم، والحديد الا حبيتو يحبك ويعطي لك، وإلا درتو زوخ يوري لك، هو يبقى حديد. ننصح الشباب ولا كاع les générations يديروا الرياضة. الرياضة ما كاش ما خير منها، احسن من العلاج. الوقاية احسن من العلاج، كاينه منها. تبقى بصحتك، تبقى مليح مع ولادك، تبقى ال raisonnement تاعك bien، الذاكرة تاعك تشد. نعم، ون communiquer، عندي اتصال ن communiquer مع les jeunes اللي حبيت، مع الكبير مع الصغير، متفتح.